بسم الله الرحمن الرحيم. سنقوم في هذا الدرس إن شاء الله بشرح كيفية إنشاء تقويمات تفاعلية للتلاميذ في إطار إدماج تكنولوجيا المعلومات والاتصال في العملية التعلمية، حيث تم التركيز على هذه الوسائل لما لها من دور في زيادة جودة التعلم. فهناك عدة برامج لإنشاء هذه التقويمات، وفي درسنا هذا سنعتمد على برنامج كويز كرياتور. إذن هذا البرنامج يتيح عدة نقط إيجابية، من بينها اختيار عدة أنواع من الأسئلة، ثم إمكانية تمكين التلميذ من رؤية نقطة في نهاية التقويم كما هو الأمر هنا، ثم أيضا إمكانية رؤية الإجابات الصحيحة والخاطئة. الإجابة الصحيحة تكون باللون الأخضر والإجابة الخاطئة تكون باللون الأحمر. إذن على بركة الله سنقوم بفتح البرنامج كويز كرياتور. عند فتح البرنامج تظهر هذه النافذة، حيث نقوم باختيار إنشاء تقويم جديد. إذن سنضغط على هذا الزر، كذلك تفتح واجهة البرنامج. إذن سنقوم أولا بشرح هذه الواجهة. هنا لدينا الأسئلة. إذن كما تلاحظون لدينا عدة أنواع من الأسئلة سنقوم بشرحها بالتفصيل. ثم لدينا خاصيات التقويم. إذن هنا نحدد خاصيات للتقويم، ثم المشروع يعني الخلفية، الألوان إلى آخره. ثم هنا بريفيو بمعنى نظرة مسبقة حول التقويم، ثم بيبليش لنشر هذا التقويم وإنشائه. إذن سنبدأ أولا بالأسئلة. كما قلنا لدينا عدة أنواع من الأسئلة. لدينا صحيح أو خطأ، اختيار متعدد، اختيار أو إجابات متعددة، ملء الفراغ، الملائمة، الربط، الكلمات أو كلمات الفراغ، النقر على الصورة أو الخريطة، ثم إنشاء تعبير قصير وصفحة بيضاء. سنبدأ أولا بإنشاء السؤال الأول. إذن لإنشاء سؤال ما عليك سوى بالضغط مرتين على السؤال أو بالضغط بالزر الأيمن للفأرة ثم اختيار سؤال جديد. نفس الشيء بالنسبة لبقية الأسئلة. إذن سنبدأ بهذا السؤال. بعد الضغط على سؤال جديد تظهر هذه النافذة. إذن هنا سنقوم بإدخال السؤال، مثلا انترنت et un réseau مونديال. هنا أختار ما إذا كانت الإجابة صحيحة أو الإجابة خاطئة. إذن بالنسبة لإجابتنا فهي صحيحة، بمعنى أن التلميذ إذا اختار الجواب صحيح فإن إجابته تعتبر صحيحة، وفي حالة العكس فالإجابة تكون خاطئة. ثم لدينا هنا click to add illustration إذا أردنا إضافة صورة للسؤال. ثم بالنسبة لكل سؤال لدينا خصائص السؤال ومميزات السؤال. إذن بالنسبة لمميزات السؤال هنا لدينا الشكل وحجم الخط، ثم هنا لدينا كيفية ترتيب الأسئلة، ثم إذا أردنا نضع صورة أو صوت أو فيديو أو معادلة في
السؤال. ثم خاصيات السؤال. هنا صعوبة السؤال، يعني درجة الصعوبة سهل، متوسط، صعب، ثم صعب جدا. هنا في حالة الإجابة صحيحة النقطة أو نقطة هذا السؤال إذا كانت الإجابة صحيحة، إذا سأضع مثلا نقطة واحدة. في حالة إذا كانت الإجابة خاطئة فسأحتفظ بصفر، يعني إذا أردت أن تضع ناقص واحد إذا كانت الإجابة خاطئة أو شيء من هذا القبيل. ثم لدينا رؤية مسبقة للسؤال. إذا في التقويم سيظهر السؤال بهذا الشكل: انترنت est un réseau mondial. سأختار صحيح، ثم سأرسل السؤال. إذا بعد الانتهاء من السؤال نقوم بالضغط على OK. أما في حالة إذا أردنا إضافة سؤال آخر، سؤال ثاني منا صحيح أو خطأ، فنضغط على New Question. إذا سأضغط على زر OK. بنفس الطريقة لإنشاء أسئلة جديدة من أنواع مختلفة نقوم بالضغط على النوع المناسب مرتين، أو الضغط بالزر الأيمن للفأرة ثم اختيار سؤال جديد. إذا لكي لا نطيل الشرح فقد قمت بإنشاء تقويم مسبق. إذا سأقوم بفتحه من هنا Open، ثم أختار التقويم. هنا يطلب مني إذا أردت تسجيل أو حفظ هذا التقويم. إذا بالنسبة لك أنت فيجب عليك حفظه في حالة إذا أردت تغيير فيه مرة أخرى. إذا هنا قمت بإنشاء هذا التقويم: صحيح أو خطأ 3 أسئلة، متعدد الاختيار 3 أسئلة، إلى آخره. إذا سنقوم بفتح أحد الأسئلة للاختيار المتعدد. إذا السؤال: الريزو لوكال بيرمي نقطتين. هنا لدي 3 اقتراحات، ثم الاقتراح الصحيح أقوم باختياره. هنا الاختيار الصحيح هو بارتاجي اون امبريمونت. إذا عملت اختيار له بالضغط عليه من هنا، ثم نضغط على دائما زر OK. سنأخذ سؤال آخر: multiple réponse ou bien response. سأقوم بفتح سؤال من بين الأسئلة. السؤال: كيلي لو نون دو سيت توبولوجي. إذا لدينا هنا صورة أضفناها، ثم لدينا 4 اختيارات. إذا هنا نختار الاختيارات الصحيحة. قد تكون يعني عدة إجابات صحيحة لهذا السؤال. إذا الفرق بينه وبين النوع السابق هو أن بالنسبة للنوع السابق يعني multiple choice تكون لدينا إجابة واحدة صحيحة فقط، أما بالنسبة لهذا النوع من الأسئلة multiple response فقد تكون عدة إجابات صحيحة، أو قد لا تكون أي إجابة صحيحة أيضا. إذا الإجابة هنا لدينا إجابة صحيحة واحدة. أضغط على زر OK. fill in the blank، ثم ملء الفراغ. سأقوم بالضغط مرتين. إذا هنا لدينا فراغ، ثم لدينا الإجابات الممكنة بالنسبة لهذا الفراغ، يعني كل هذه الإجابات يمكن يمكن أن يختارها التلميذ، وأي إجابة اختارها فهي تعتبر صحيحة. ثم الملائمة. بالنسبة للملائمة تكون لدينا اختيارات ثم الكلمات أو الجمل الملائمة لها. إذا سأقوم بريفيو بالنسبة لهذا السؤال. إذا كما تلاحظون
لدينا نفس الترتيب بالنسبة للاختيارات، أما بالنسبة للملائمة فهي تتغير هنا. إذا بالنسبة للتلميذ يجب عليه أن يلائم الاختيار مع الكلمة الملائمة أو المناسبة بهذا الشكل. ثم النوع الموالي هو الكلمات الفراغ. سنفتح السؤال. إذا هنا لدينا فراغات ثم الاختيارات المناسبة. سنقوم برؤية مسبقة للسؤال في التقويم. إذا هنا لدينا الفراغات، سنقوم بملائمتها مع الاختيارات الصحيحة، ثم النقر على الصورة أو الخريطة. إذا لدينا هنا صورة والسؤال هو اختيار كليكي سور لو روتور. إذا يجب إيجاد لو روتور في هذه الصورة ثم النقر عليه. لدينا هنا أشكال مختلفة، نختار مثلا دائرة أو مربع لإحاطة هذه الصورة، بمعنى أي منطقة في هذا المربع تم النقر عليه فتعتبر الإجابة صحيحة. الآن ننتقل إلى خاصيات التقويم. سأضغط على Quick Properties. إذا نبدأ أولا بمعلومات حول التقويم. إذا هنا نكتب عنوان للتقويم، ثم مصمم التقويم، معلومات حول مصمم التقويم، الاسم، إيميل، etc. ثم صفحة Introduction بintroduction. إذا الصفحة الأولى في التقويم. هنا إذا أردت أن تضع صورة ثم وصف لهذا التقويم. ثم لدينا هنا أيضا معلومات حول التلاميذ. إذا كل معلومات حول التلاميذ يتم اختيارها من هنا. سنقوم برؤية مسبقة لهذا التقويم بالنسبة للصفحة الأولى، ثم أيضا صفحة معلومات التلاميذ. اخترنا اسم التلميذ ثم اسم الشخص والاسم العائلي. إذا مثلا سندخل في خانة الاسم الشخصي هزيرتي، ثم في خانة الاسم العائلي محمد. أبدأ بالضغط على ستارت. إذا هذه هي الصفحة الأولى، تلخص عدد الأسئلة، ثم نقطة التقويم، ثم نسبة لكي أو معدل نقطة لكي يكون التلميذ قد نجح في الامتحان، ثم مدة التقويم. إذن دائما في خاصيات التقويم سننتقل إلى خصائص التقويم. إذن هنا معدل 50% من الإجابات لكي يتم اعتبار التلميذ ناجح، ثم مدة التقويم. نختار مدة التقويم من هنا 20 دقيقة بالنسبة لي أنا، في حالة إذا أردت أن تختار مدة لكل سؤال فتختاره من هنا. ثم answer submission. إذا أردت أن ترسل التقويم سؤال على حدة أو أن ترسل التقويم
أكمله. إذا بالنسبة لي أنا سأختار مرة واحدة. ثم هنا show correct answer after submission. إذا بعد انتهاء التلميذ من التقويم ورؤية نقطته، فهنا يرى الإجابات على الأسئلة. ثم هنا السماح برؤية الإجابات بعد الانتهاء من التقويم. ثم إمكانية إعادة التقويم أو لا بالنسبة للتلميذ. كيستيون أو خصائص الأسئلة. وهنا نحدد نقطة كل سؤال ثم درجة الصعوبة. نختار شكل الكتابة وحجمها. ثم بالنسبة إذا كان الجواب صحيح وإذا كان الجواب خاطئ. هنا نختار العبارة أو الجملة أو الصورة التي نريد أن تظهر إذا كانت إجابة التلميذ صحيحة، وهنا إذا كانت إجابته خاطئة. ثم هنا إحصائيات حول صفحة التقويم بطبيعة الحال. ثم طريقة الدخول إلى التقويم بدون حماية. الدخول برقم السري، ثم الدخول باسم المستعمل والرقم السري. ثم نماذج للخلفية. هنا نختار نموذج من بين هذه النماذج، مثلا نختار هذا النموذج. ثم هنا خاصيات الصفحة، خلفية الصفحة في حالة اختيار لون، أو إذا أردنا أن نضع صورة لخلفية الصفحة. هنا لون الشريط، نختار لون بالنسبة لهذا الشريط. إذا هنا ثم هنا لفة الورقة كما تلاحظون. هنا إذا أردت أن أضع لفة للورقة. في حالة إذا أردنا زيادة الصوت، ثم كلمات، يعني إضافة تأثيرات بالنسبة للصوت والكلمات. ثم نضغط على الزر أوكي. قبل نشر التقويم نقوم برؤية مسبقة في حالة إذا أردنا تغيير سؤال أو تغيير في هذا التقويم. هكذا سيظهر التقويم. يطلب الاسم الشخصي والعائلي للتلميذ، ثم الضغط على زر ستارت. إذا هنا الصفحة الأولى كما قلنا سابقا، نضغط على continue. بالنسبة للسؤال الأول نختار الإجابة ثم نضغط على next. إذا بنفس الطريقة بالنسبة لبقية الأسئلة، تتأكد في حالة وجود خطأ فتقوم بتغييره قبل نشر التقويم. إذا المرحلة الأخيرة هي مرحلة النشر. نضغط على نشر التقويم. هنا لدي عدة اختيارات إذا أردت أن أنشره على الإنترنت، إذا أردت أن أنشره بصيغ مختلفة. إذا سنختار مثلا CD أو .exe. إذا نقوم بتحديد ملف التخزين، ثم نضغط على Publish وننتظر ريثما يتم نشر هذا التقويم. إذا بعد نشر التقويم ستظهر هذه النافذة حيث تم نشره بنجاح. إذا لرؤية التقويم نقوم بالضغط على Open the folder. إلى هنا نكون قد
أنهينا درس اليوم عن كيفية إنشاء متقومات متفاعلة أو تفاعلية للتلاميذ. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر جيم ليصلكم الجديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.